السلام عليكم. النهارده ان شاء الله فيديو جديد وفكرة جديدة. هنعمل مع بعض ورد كده بشكل لطيف كده وجميل وسهل جدا. هنا انا جبت ورقة طبعا بيضة ورسمت عليها الورد بتاعنا. هنا الورد بتاعنا دوت مكون من 6 اوراق. كل عملتها 3 دروات، يعني اكبر فاصغر فاصغر. وببدأ ان انا انزلهم على الفوم، وزي ما احنا شايفين كده خطوة خطوة مع بعض. بدأت ان انا احدد كده الورد على الفوم، وهبدأ بقى ان انا اقصهم. هنا بعد ما قصيتهم، هنا انا قصيت 6 عشان هعمل كل وردة مكونة من 3. هنا ببدأ ان انا اقص الجوانب بتاعة الورق، وهعمل كده في كل الاوراق اللي معايا عشان الورق بتاع الورد يبدأ ان هو يبقى سهل معايا خالص في التلزيق وعمل الوردة يعني. وهنا انا مسخنه طبعا جنبي المكوه بتاعتي. ببدأ ان انا احط الوردة بتاعتنا. هنا بتبتدي بقى ان هي ايه تكش كده شوية، لازم نثبتها شوية لغاية لما تلم معانا كويس بالشكل المطلوب. هنا كانت بتقع كل شوية علشان خلاص هي لما بتبدأ تبعد عن المكوة بتبتدي تقع. هنا انا ابتديت بقى ان انا احط هنا الجزء من الشمع عشان اقفل بيه اول ورقة، وهحط كده على كل ورقة حتة من الشمع واحدة واحدة، وابتدي ان انا الزقها في الورقة اللي في النص زي ما احنا كده مع بعض خطوة بخطوة. وابدأ اقفل كده الورق بتاع الوردة. هنا كده ده اول جزء. هنيجي بقى عند تاني جزء من الوردة او الطبقة التانية. لازم نتأكد ان هي عملت كويس. هنا بقى ابتديت عشان كانت ابتديت تسخن جامد، ابتديت ان انا اجيب عصاية شيش طاووق واثبت بيها الوردة على المكوى. وبدأت هنا ان انا الم الوردة، وهبدأ بقى ان انا هنا الزق الجزء اللي احنا كنا عاملينه التاني اللي في النص دوت. هبدأ ان انا الزقه في النص. هنا بقى الجزء التالت او الطبقة التالتة من الوردة. هبدأ برضو ان انا المها كده بسرعة. لازم نعمل الخطوة بتاعت ان احنا نلم كده الورقة بتاعت الورد بسرعة وهي سخنة كده، علشان ما تنشفش على كده وما نقدرش ان احنا نتنيها تاني. هنا ابتديت ان انا برضو اكرر الخطوة التانية تاني عشان نعمل الوردة التانية. هنا بقى الوردة التانية ديت انا حابة اعملها من غير ما اخليه في النص كده فرع صغير، فابتديت ان انا المها بالشكل ده. طبعا كل واحد ويعني زي ما يحب. انا حبيت ان انا اعمل فكرتين بحيث ان يبقى قدامنا إيه كذا فكرة. كل واحد زي ما يحب وزي ما بيحب يستسهل او يحب ان هو يطلع وردة بشكل معين او كده. شوف الوردتين والفكرتين قدامنا ونبدأ ان احنا نعمل. هنا برضو الطبقة التالتة هبدأ ان انا اعملها برضو بنفس الطريقة، بس هسيبها شوية يعني على المكوى علشان خاطر تبدأ ان هي يعني تعمل كده شكل كروي شوية. هنا ابتدينا بقى خلاص لزقتها. والوردة الحمراء ديت انا كنت عاملاها في فيديو قبل كده. لو حابين ان انتوا تشوفوا الطريقة بتاعتها برضو ادخلوا شوفوها. هنا ابتديت ان انا اجيب ورقة فوم مقاس 6 في 6. هبدأ ان انا اقص الجوانب بس بتاعته مش للاخر. اقص كل جزء في النص كده. وهبدأ ان انا بقى اجيب الاجزاء اللي احنا قصيناها بنفس الطريقة كده، ان انا اعملها بشكل دائري شوية.
عشان تبقى مظبوطة معانا. دي طريقة وردة تانية خالص. احنا في الفيديو دوت هنتعرف على كذا شكل للورود. وهنا بقى بدأت ان انا اقص الطرف، الجزء كده اللي في النص بنفس الشكل كده. وهنا كده الشكل اللي احنا طالبينه او المطلوب يعني. وبدأت ان انا احط الفومة بتاعتنا على او شكل الوردة يعني بتاعتنا على المكوة السخنة، وهبدأ ان انا المها بسرعة جدا عشان متعملش معايا. وهنا بدأت ان انا اجيب فومة تاني برضو نفس المقاس، واقصها بنفس الطريقة. بنحاول كده ان احنا نساوي الوردة بتاعتنا كويس جدا، بحيث ان عشان يطلع الشكل زي ما احنا طالبينه. وهنا جبت بقى الجزء بتاع الفوم الاصغر شوية، ده مقاس 3 في 3، نصها يعني بالظبط. هنعمل بيه برضو وردة تاني. بدأت هنا ان انا اقص نفس الطريقة اللي فاتت. هنا بدأت بقى اجيب برضو الورقة التانية، دي برضو نفس المقاس 6 في 6. بدأت برضو ان انا اقص جميع الجوانب. زي ما احنا كده خطوة خطوة مع بعض عشان ما نتوهش من بعضنا كده. هنا بدأت بقى خلاص، بعد ما خلصت ببدأ ان انا احط على المكوة الوردة بتاعتنا. هنا الوردة اللي احنا لسه كنا عاملينها، دي كده اللي هو الوردة، عارفين اللي هي الوردة السنبولة اللي هي بتبقى مقفولة. الوردة هي مقفولة كده. هنا الوردة السنططة دي. هنا قفلت الوردة الصغيرة دي، هنخليها للآخر هنحتاجها. هنا بدأت بقى ان انا برضو احط الجزء الاخير من الوردة، وحطيت فيه شمعية، شوية شمع كده، وابتديت ان انا اقفل الوردة عشان تبقى الوردة اللي هي ايه المقفولة. وجبت هنا ورقة فوم اخضر، وبدأت ان انا ارسم عليها اللي هو الغصن اللي بيبقى اخضر كده تحت الوردة. وبدأت ان انا اقصه بالشكل ده، واسويه كده بالشكل ده. وهبدأ ان انا احطه على المكوة وافرده بسرعة عشان ما يقفلش مني. وحطيت في الجزء اللي في النص من الوردة كده شوية شمع. وادي شكل الوردة المقفولة، وده شكل الوردة اللي احنا كنا عاملينها قبل كده في فيديو تاني، وده الورد اللي احنا لسه عاملينه مع بعض. وهنا بدأت ان انا الزق الورد اللي احنا كنا عاملينه في اول فيديو على وردة بيضة، والطريقة ديت انتظروها في فيديو قادم ان شاء الله. ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.